yeah, yeah, yeah. احساسك صعبة صدعتها، بدوس عليك وبعربيتي وبطلع دماغي في صمتة، مصلحة وبصمتة، حلمك نكسب بعدها. قالوا فندت مش راب، انا بتخطب وصبعتها. نازي وبعامل يهود في الشارع نتعامل هزا وقلوب نجاحتك، خرب بيت بجاحتك بنسد في مكاننا فيصل واسكندرية واحدة. انسان بدائي ودائن باقي على ناس بنسلكها بالكوم. بابا قال لي انت باد بوي عشان بكسر عظم اعدائي كل يوم. خبطة موت على السريع جيوبنا بنوكا متعسرين، فما تقنعنيش ان اللي زي في يوم هيموتوا على السرير. دول متأثرين بيقلدوا في بعض، غلط غلط مس على رع وصدق برو لايقين على بعض، خرا في خرا. وقف البيت احترام كالقدام، صاحبي تعبان كيوت وخصبي مش في نفسه على القمة، ودي كلمة على القمة بنشقطهم نسوان. بمسك الفون وبتصل بالفام، في ظهري اعداء وريتهم مصلحة فبيجوا يلحسوا. اتعلمت بالدنيا بكسبهم ازاي. دام نزلت يبقى محدش في الحتة بينطق راب. يبقى لازم اسم فانديتا يتحط ديجافو. بوريك 30-9 لايف فضمنت، بس تلاقي كليتي سليمة فتشوف جهنم على الارض. فاحساسك صعبة صدعتها، الناس كلها عارفك مش جامد اصطنعت ده، مصلحة وبصمتها، حلمك نكسب بعدها. قالوا فانديتا مش براب، قلب بتخطب وتصبعتها. باخد حق الانترفيو، نجم في الكلمة مني بفلوس. الفرق بينا بسيط، انت بتاخد وانا بدي مصروف. ما تفكرش وصلنا بالساهل، عفرنا من تحت وعلى القمة بنكروز. عملنا اللي عامل جبان ومحظوظ، اللي وصل بالساهل فيوز. كنتاكي يا طولي اخصامي ناجت، خسرنا كل حاجة للباتلز. الساعة باينة في الصورة جامد، اي حاجة تاني غير كده فاكس. افضل حفلة ب5 اكون لابس، وافضل حتفك على وشك بكون دايس. ادي في شعرها بكون باين، ما بوصلش في عادي مش تاني جاي. مش فاضي عايز انا شيك وفديت، بنزل الشركة وانا شيك وفديت. يلا في شغل نشيط في شويت، لو مفيش بكون قاعد قليط في البيت. بابك مفيش فلو، انا وصاحبته بريستون. تخش تقولي هاي في شلو، حفلتك في روسيا اسمها خراشوف. احساسك صعبة صدقتها، الناس كلها عارفك مش جامد اصطنعت ده، مصلحة وبصمتها، حلمك نكسب بعدها. قالوا فانت مش براب، لبست الحزام وكبرتها. بنعدوا ده فرق اسلوب، طالت الفترة مش لازم تطول. فلو في نسخة من التسعة واتقلبت قبلها مش هتبقى مبسوط. نجا بيقولوا لا فنيا، دايما بعمل اللي عليا. بتقول يا وسخ الدموع دي منين محترم، فبيقول من عينيا. مصاري بالعرض صوتي مش ساكت، ده ساكن في العضبة رسابي بشرط وعلي زي معلي بنفسي. محدش ليه عليا فاضي بالظبط، جنبي بيشتم الجروح. ريحتك بتفوح، افضلك اني كده افضلك نايم. لو صحيت مش هتتسمع برو نيجز. في اشباح جوا دماغي بتتصح لي النتوب وبتتصح لي حامل في مصلحتي. بكون رقم واحد بالسائل، قلت له فرق اسلوب انا مش لاعب كده. انت مش هتخلص غير بعد ما اموت، مش هبدا دفاع الا بعد الهجوم. مش هحس بسعاده غير بعد الدموع، مش هشكر في دماغي غير بعد ما ادوس. عليكم نفر 2009 الراب لما فجر 2009. صغار مواليد 2009 مش مميزين انتوا 2009. فهزيل على عينه فعايز حزني، بديله على عينه فعايز حزني. هتموت في سجنك عاد حسني، رابش تفاؤل سعاد حسني. عالجد عالجك انا مالتي دام، دول مالتي فانز تعبير انجاز. مفيش انتماء دول انجاز امان، بالنسبه لهم بيوصلوا لي ده انجاز امان. نبص ليسا ما فدقتك سنه في دكه، انا محمد صلاح مفيش منافسه بينا. نطر تروحنا منا، مش عايز لو في يوم اتضح اني كفنا شبه منك. مش هنسكت مفتوح ومش هنسكوا، صاحبي كلامكوا الخرا ده هنصدكوا. فكرك بعد الخرا ده هنصنكوا. عملاق انتوا اجسام اللي في ظهري مش هيشوفكوا. سار على الستيج ببهر ممطار، مش صاحبي استنى فكر. عملنا اللي علينا ما بتعملش حاجه غير انك تهمبر. ماليش في لبت الاسوان، كابتك بكام وانا حبي في كوام. انا جامد ولا الدغ انزل لي بدل وانا سويك بالاسفلت زي اللي عملوا في كوام. احساسك صدقتها، الناس كلها عارفك مش جامد اصطنعت ده، مصلحة وبصمتها، حلمك تكسب بعدها. قالوا فانت مش براب، لبست الحزام وكبرتها.